بقى كده ايه، تعبر عن نفسك بحريه وتقدم نفسك للمجتمع عادي. انا بقدمك عادي للمجتمع اهو، مش هترجعوش تقولوا لنا بقى ايه الحريه ومش حريه. ده حقيقي اهو مفيش اهوت حاجه اهو، ده حتى مع ان دوت ميكنج، يعني المفروض ان محدش يكون شايف اللي احنا بنقوله دوت، بس احنا بنقوله اهوت عادي، ودليل على الشفافيه. نسجل لبعض. نسجل لبعض. اهلا بيكم في حلقه جديده وحضن جديد وفخ جديد بنستدرج له واحد من ابنائنا، بنعمل لهم كده عشان يجوا تاني نحتضنهم، لان احنا لو ما احتضناهمش هيروح بقى حد تاني يحتضنهم. وحضن الغريب ولا حضن الاخ الكبير؟ اكيد حضن الاخ الكبير. معانا النهارده شاب فنان برضو، مخرج مرسحي، الاستاذ عبد الحكيم عبد النعيم. اهلا وسهلا بيك، مرحب بيك في برنامجنا. اهلا بيك. بس اولا انا حكيم عبد النعيم. اوكي، ممكن تتكلم الجمهور عن نشاطك المرسحي عشان يفهموا برضو ايه نوعيه الافكار اللي في دماغك. اصلا فكره ان انا اقول نوعيه الافكار اللي في دماغي في حضرتك. في حضرتك؟ في حضرتك طبعا. يعني ايه في حضرتك؟ في حضرتك، في وجودك. فانا مبسوط جدا في وجودي معاك ووجودي في هذا البرنامج المهم. كمان مبسوط ان انا مع جمهورك اللي هو بيعتبر عينه من عينه عشوائيه، عينه مزرعه بكتيريا. يعني مش بكتيريا، بني ادم كان بكتيريا وبعدين تخلص بقى ثانويه عامه بقى انسان. عموما نكتفي بهذا القدر من وندخل بقى في موضوع الحلقه. بما ان انت مخرج مرسحي، ما هو المرسح بالنسبه لك دلوقتي؟ يوم السبت اللي هو بقاله فتره الحقيقه مؤخرا، يعني المسرح هو مش الشيء مش بياكل عيش قوي، او يعني مفيش اهتمام قوي في ان هو زي كل الفنون والقذاره دي. فبنحاول بقى نعمل حاجات تانية على جنب كده برضه فنيه عشان ما نبعدش بعيد. جمعيات مثلا، نشتغل موظفين برضه، فاهم انت، بناكل من عرقنا يعني. حاجه مقززه بس ما علينا، احسن برضه ما ناكل من عرق حد تاني مثلا. ايوه صح، او اكل عرق حد تاني ياكل عزة نفسه. ايه شكل المرسح اللي انت بتقدمه؟ المسرح اللي انا بعمله باختصار هو انا اشتغل كده على نوع مسرحي اسمه المسرح الوثائقي. حضرتك عارف الافلام الوثائقيه؟ ايوه طبعا. ايه ليه هي وثائقيه؟ عشان هي بتبقى ماذا حدث في الثغره. شكرا جزيلا. ماذا حدث في حرب اكتوبر. انا بقى في المسرح بجيب حدث كده انساني وبحاول ان انا ادور له على حاجه توثقه، يعني مثلا جوابات. يعني مثلا لو عايز اعمل مسرحيه عن حضرتك مثلا هجيب القفطان مثلا، فده يبقى وثيقه انه كان في هنا اخ كبير، فنبدا نحكي. انا بصراحه ما فهمتش اي حاجه من اللي انت قلته دوت. بالنسبه لي المسرح هو الفنان محمد نجم عزت، ما جاش يمكن سبق، ما جاش يمكن سبق، ما جاش يمكن سبق 35 مره، او الحفاظ على الهادف الفنان محمد صبحي. بعمل محمد نجم ولا محمد صبحي لانه في النهايه محمد صبحي ده مسرح تربوي تعليمي بيعلم الناس شيء، بيدوهم الاجابه في بقهم. مسرح محمد نجم مسرح اكتر يعني في ضحك ومسرح صيفي لطيف ترفيهي بطرح تساؤلات اكتر. يعني ليه بقى بطرح بقى تساؤلات بقى؟ لا هوديها فين طيب؟ دلوقتي انا راجل شقيان طول النهار في الشغل في الشركه او في الحلواني، محل الحلواني بتاعي، اروح بقى اقعد بقى الراجل يضحكني. تديني تساؤلات ليه؟ ما انا مفشوخ تساؤلات طول النهار في الضرايب وفي البتاع والبلديه. ما انا عمري ما بروح المسرحيات بتاعتكم ديت طبعا، ولا بهوب ناحيتها من بره، بشمها من بره كده، بلاقي الاشكال واقفه بره بقوم محود على طول. ليها شكل. ما طبعا كله شبه بعضه، كله واقف عامل لي فيها مش عارف ايه، وعمالين يتناقشوا في البريختي. ايه البريختي ده؟ فراخ بياكلوا فراخ بريختي في المرسح. بريخت ده مؤلف الماني ومناضل وثائق، ما اظنش ان حضرتك هتحبه. ليه بقى؟ ليه ما تظنش بقى ان انا احبه؟ لانه هو بينادي بحاجات مش تمام قوي، بيعمل مسرحيات بتتضمن رسائل. ليه بقى انتوا بتحبوا الوساخه ديت بقى؟ ايه؟ السؤال واضح، لماذا تحبون هذه الوساخه؟ يعني اللي حضرتك شايفه وساخه ده ممكن يبقى بالنسبه لاخرين مربى، يبقى بالنسبه لاخرين مثلا معرفه. انا شخصيا بحب بريخت لان هو محدث، يعني مطور، كان موجود في بدايه القرن وعمل نوع من المسرح جديد اقرب للناس. اقرب من محمد نجم. ما هو مش بعيد قوي عن اللي محمد نجم بيعمله. فكره ان محمد نجم لما بيكلم الجمهور مثلا، فكره كسر الحائط الرابع. ده بريخت بقى ده بقى. وانتوا لازم تكسير وفوضى وخراب. ما هو اصلا كان في المانيا ساعه الثوره والتكسير والخراب. مين؟ محمد نجم. بريخت محمد نجم. يعني انت شايف ان الثوره تكسير وخراب، انا كنت شايف ان الثوره هي شيء مهم في اي مكان. ده في المانيا بقى، مش هنا يا حبيبي. مش هنا. ليه بقى شايف ان الثوره حاجه مهمه؟ لانه يعني هو الثوره فعل كده جماعي، الناس كلها بتتفق في لحظه ان هي تنتفض كده، تقوم من مكانها، تقوم على حيلها. ايوه. وتهد البلد. هد البلد بيبقى اثار جانبيه طبعا لهذا الفعل الجماعي. الناس مخنوقه برضو ايا كان سبب الثوره دي، ممكن يبقى سبب اجتماعي، الناس بتاكل مثلا. ده ما جاز حد هو اللي بيوزهم زي البريخت دوت. حلو قوي ده. انت دلوقتي اخ كبير. ايوه. وكلامك غير ملزم اهو. ايوه ادينا واحده. اخ ادينا كلام
غير ملزم مع انه صح بس غير ملزم. وانت مقتنع بهذه الفكره ومصدقها وهتمارسها يوميا في حياتك، جيت اه. انا وزيتك أيوة. وقلت لك لا ده انت كلامك ملزم، هيبقى ملزم يعني لو انا اقتنعت بكلامك هيبقى انت كده وزتني فعلا. حتى لو انت مقتنع انه غير ملزم. ايوه. دي ازمتك. يعني هو مجتمع مثلا عنده شيء، الناس جعانه، فجاء بريخت قال لهم يا جعانين انتفضوا علشان تبقوا شبعانين. هل هو جوعهم؟ لا، هو شاور لهم على المشكله. طب افرض الناس مش جعانه ولا حاجه؟ يبقى مش هيسمعوا كلامه وهيتعاملوا معاه انه يا جعانين وهم مش جعانين، فخلاص يبقى كانه بيكلم ناس ثانيه. ايوه، يعني انت عايز توصل لايه برضو من هذه المناقشه الثعبانيه؟ ان هي الناس احرار في انها الناس احرار. اديك وقعت بلسانك وقلت ان الناس احرار. جبتها منين بقى هذه المقوله الناس احرار دي؟ مين اللي قال لك بقى ان الناس احرار؟ انت كشفت عليهم يعني ولقيتهم احرار؟ الناس بتولد احرار. يا ابني ما احنا قلنا الكلام ده والله العظيم في حلقه قبل كده، بس الناس ما بتسمعش. هو انت بتنزل من لا مؤاخذه حر، مش بتبقى مربوط بالحبل السري؟ بنعمل فيه ايه؟ بنقصه، بس بتنزل مربوط. اول ما بنقصه بيحصل ايه؟ بتطلع بقى للحياه، بتعيط بعد بتديك على طبعا الاول، بس بعدين بتعيط مش قادر تهندل الحريه. ده حقيقي ده حقيقي. واحنا بقى بنحاول ان احنا نشوف ازاي ممكن الناس نفكر مع بعضينا ازاي ممكن هذه الحريه يتم هندلتها. ما هي حدود الحريه في وجهه نظرك المتواضعه الغلط؟ بص، اصل انا عندي مشكله اصلا في المصطلح. مصطلح ايه؟ الحريه طبعا مصطلح قذر. لا، حدود الحريه مع بعض. ايه تسويه الفول؟ حدود الحريه ما ينفعش. لا، تسويه الفول يتم تسويته لانه مش هيتاكل ني. بس حدود الحريه زي شويه كتير. يعني مفيش شويه والكتير كتير. في حدود وفي حريه. ما انت عايز حريه من غير حدود؟ في حاجه اسمها حضرتك ايه؟ البارادوكس اللغوي. بارادوكس ده اللي هو المفارقه. زي ان انا اقول لحضرتك مثلا ايه، انا خلفت ابويا. ايه يا ابني قله الادب دي؟ يعني ايه خلفت ابويا؟ ما هو بالظبط، ما دي مفارقه. انا ينفع اخلف ابويا؟ ما ينفعش، هو ابويا اللي بيجيبني. ايوه. البارادوكس هو انك تبقى يعني ايه، مفارقات، حاجات قصاد حاجات كده. اوكي. فحدود بتحدد، بتقطر، بتعمل سور، حدود تنفيذ الحدود. ولاد الوسخ اللي هم اللي شخينا بسببهم كل الشخاخ اللي احنا قاعدين بننزح فيه ده. الحدود عندنا شيء أيوة. مؤاخذه بنأيفه. في الحريه الموضوع مش هينفع، ان الحريه هي اللا حدود. فحدود حريه، ايه الحدود حدود والحريه حريه. ايوه بس مفيش حريه من غير حدود. ما هو مفيش حدود للحريه. لا مفيش حريه من غير حدود. ما هي ما تبقاش حريه، امال تبقى ايه؟ حاجه ثانيه. على فكره انا ما عنديش مشكله خالص ان مثلا ايه في ثقافتنا مثلا يقولوا ما فيش حريه، خلاص اقفلوا على موضوع الحريه ده، بس ما يقولوش حريه وهي مش حريه. فاهم؟ يعني لو هتعمل حريه اعملها زي ما بتتعمل. ليه يا حبيبي نعمل حريه لايقه علينا نقيفها علينا بثقافتنا؟ يلا نسميها حاجه ثانيه غير حريه. ليه ما نسميها حريه بس بحدود؟ يعني هي الحريه من وجهه نظر الاخ الكبير. الحريه ان انا اديك الحريه تعمل بيها اللي انا عايزك تعمله. بالظبط. اهو خدت حريتك اهو. لا كامله. خايف على مصلحتك، ممكن نسميها مثلا المصلحيه او المصلحجيه او المدفعجيه. هي المدفعجيه قاليه على ثقافتها. دلوقتي انا عارف مصلحتك عشان انا عندي خبره في الحياه اكتر منك. انت عايز ايه؟ حريتك طبعا. عشان تعمل بيها ايه؟ علشان اعمل بيها اللي انا اختاره. ما انا عارف لك انا مصلحتك فين وهقول لك عليها. تعمل لنفسك. طيب ما انا عملت اهو، عندي محلين. انت عملت لنفسك وعندك وقت فراغ، ممكن تبقى رئيس اتحاد ملاك عماره مثلا. عايز انقل اليك خبرتي. انا ايوه ماشي، شبني. انا بقى حر اخدها او ما اخدهاش. لا ما انتش حر. ليه؟ هتاذي نفسك. يعني انا ابني الصغير الطفل الرضيع يجي يزحف في البتاع قدام البتاع دب صبعه في الكهرباء واقول له سيبه عشان يبقى حريه، اخد حريه. لا طبعا يعني هو بالنهايه دي مش حريه، ده طفل بيستكشف. ما انت عايز تستكشف يا حبيبي انت كمان بالوسخات اللي عندكم دي. ما انا كبرت بقى خلاص. يعني انت كده مبسوط جدا. يا سلام. يا والله. قولوا على الحرام. على الحرام. عليكم الحرام ايه؟ قولوا كامل الكلمه كامله الجمله كامله. على الحرام يديني مبسوط. لماذا دايما تقود الحريه للوساخه؟ طيب انا ممكن اخد دور المحاور واسال اخ. لا يا حبيبي يا سلام، وانا بعد ما تعبت ولميت الفولورز دول كلهم عايز تيجي انت دلوقتي تعمل لي محاور؟ انا هطلع مره، ده سؤال واحد، انت بتطلع كل اسبوع ما شاء الله عليك. بص لي بقى انا في البرنامج. ما هي اضرار الحريه؟ اللزبانه بقى وقله الادب بقى والشذوانه وقله القذاره والوساخه وتفكيك المجتمع. بص انا اوعدك ان انا هتضامن معاك كامل التضامن. اول ما يبقى في 2 يخبطوا على باب بيتك وبيخشوا يعملوا كل هذه الوسخات جوه بيتك بدون اذن. يعني هم لازم يعملوها عندي في البيت يعني عشان تبقى وساخه؟ ما عندهم
في البيت برضك وسخ. لو جات لك فرصه انه انت يعني تشوفهم وازوا عينك ده وشك، ما تعدوش على مساحتك يا كبير. وانا مساحتي هي البيت فقط. الشارع ده مش بقى شرعي، البلد دي بلدي، المنتخب ده منتخبي، اي حاجه عليها علم مصر بتعبر عني وبتعبر عن هويتي، زي ما انا حطيتها سايبها اجي الاقيها زي ما هي. انما انا انزل الشارع ابص الاقي اتنين ماسكين في ايد بعض على الكورنيش. لا طبعا يعني ايه قله ادب طبعا، وعدم احترام لعاداتنا وتقاليدنا واخلاقنا الجميله. انا فخور بيك جدا. ده ساركاستيك بقى، تتريق عليا. انا متاسف جدا يا اخي كبير. بلاش الوساخه. بالظبط. بلاش لماذا تقود الحريه للوساخه طالما دي زعلتك؟ لماذا تقود الحريه للجريمه؟ يعني انا اظن برضو انه الناس اللي بتتفرج علينا في جزء الحريه لا تحض على الجريمه طبعا، لا تحض. بشكل اساسي لا تحض على الجريمه، والمجرم هو انسان محتاج العلاج. يعني في حريه، في الناس بتاخد حريتها. الحريه ديت لو انا حر في ان اقعد هنا، بس مش حر في ان مثلا ايه اقول لك ما تقعدش هنا. انا مش انا، فاهم الفكره؟ فانا حر ان اقعد، ان انا اتحكم في قرارات ذاتي مش قرارات الاخرين. زي نشوف الحياه بزوايا مختلفه. وليه نشوف الحياه زي ما نتساءل. ما انا شايف الحياه كده اهوت ومرتاح وخلاص ومقتنع ان هي دي الدنيا ومفيش حاجه غير كده. اشوفها من زاويه ثانيه ليه؟ لانك تساءلت فوصلت لوجهه نظر. لا ولا اتسالت ولا لو انا صحيت من النوم لقيت نفسي في النفق دوت من اول ما اتولدت وكملت فيه، ولا يفرق معاك الكلام ده ولا ياثر فيا بشيلن. قناعاتي هي قناعاتي ولا يمكن تتغير ابدا. طيب انا هقترح عليك شيء. اهم حاجه في الحياه ان الانسان يبقى حر بس بحدود.